شفت شفت جنات، انا بحياتي ما بتذكر مرقنا بهيك شوبات. لك اذا بتشوفوني هلا كيفني مي، قلبي مي، عم بقول لك صرت مي. هلا دقت لي اختي حرام صارت لموناضة. اسف عمرك يا جنوتة، دخلك بنتك وينها من ربع ساعة قال بدها تنزل راح قصدي. اجت اجت اجت. Bonjour. Bye جنوتة bye. Bonjour روليتا. Bonjour tante فادية. Bonjour شو؟ طنط فادية كيفك؟ طنط فادية؟ رولا رولا فادية حاف رولا حبيبتي طنط بعينك يا تقبريني، ما انت هلا صرت صاحبتي، بطلتي رولا صغيرة، ما صرنا جيران هلا. ايه مزبوط مزبوط. خلص هلا خلصت ايام امك، هلا انت جارتي، بدك ارجع جارة امك برجع. لا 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 خلص دخيلك هيك. بدك تكوني جارتها لفادية بتعطي لها فادية. فادو خلص. ايه شو اخبارك؟ حدا سمع هلا، حدا سمع. يا اهلا يا اهلا. ايه رولا شو بدي ضيفك غير قهوة، شو بتاكلي؟ مشي دخيلك مشي، وين ما بروح بيقعدوا بيصيروا يجيبوا لي سيرة الاكل، مش شايفتيني كيف شوي نصحانة؟ ايه منيح طلعت منك، منيح طلعت منك رولا، انا بدي اقول لك ومسحية منك. طب انا بحبك كثير كثير، فالشة اخر متي، حرام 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 كثير فالشة. انا كنت مثلك وبعرف النصاحة شو بشعة. حرام حطي براسك شيليهم هال 20 كيلو يا اختي، خلصي منهم، مصير اكل شيليهم وصيري قولي بدي صير مثل فادية، vouloir c'est pouvoir. حطي براسك وخلصي منهم بقى. برافو. ايه لا حرام لازم، انا هلا كله على الرجيم. بقول التليفون الو حكيم شو بدي اكل، الو حكيم شو بدي اتعشى، فكرك هيك واحد بضل منتبه على حاله؟ هلا دقيت له شو بدي اتروق، اكل شقفة توست وشقفه جبنه. جبنه على اللجيه ما هيك؟ جبنه على اللجيه؟ ايه ولا سالت الحكيم ما على اللجيه. مش معقول. شوف عمرك يا رولا. ايه كله باكل هلا خالي من الدسم، كله خالي من الدسم، low fat بالانجليزي، يعني بيقول لي الحكيم كلي low fat. ايه والله الواحد صار هلا عم بحط لو فات الليرات على الرجيم. برافو رولا، low fat من عمرية. لا كثير حلو الجو، انا كثير كثير ambiance، كثير كثير مبسوطة بال ambiance، بتجنن. غير وقت امك ليكي رولا، انا امك بحبها كثير، انتبهي هيدا بدي اقول لك الحديث en parenthèse. انا امك بحبها وبعزها، نحن جيرة 25 سنة، كنت انت ما خلقتي بعد، بتعرفي وقت قعدنا بالبناية، كثير بحبها، بس امك ما برتاح معها قدك، معك برتاح اكثر لان نحن مجايلين من عمر بعضنا، فرق سنة سنتين، وهيك esprit jeune، ثياب jeune، حفلة ال party jeune، كله jeune، تاكلي عروس jeune bon؟ Ambiance كثير. طيب بروح بنعمل جزوره، بدي اعرفك على خطيبه خيي، كثير كثير حلوة، صف عمرها قصير، وامها كثير حلوة كمان، تعرف عليهم وعلى وجه لهم الخير، وبنعمل بارمي وبنرجع. يلا قومي يلا روحي يا حبيبتي. اكره شيء عندي شوف مرة عم بتسوق. شو ما عندك مي بالمساحات؟ مقطوعة لها 3 ايام. ما دفعنا الفاتورة قطعوا لنا اياها. انتبه انتبه البحصات. على البحث ليك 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 يبعت. خبطنا خبطنا. ولو يا مدام، مشطوب. هلا ولو يا مدام، هلا بفرجيك. ولو يا مدام، cameraman نزل. ولو يا مدام. يا حبيبي شو وين عيونك؟ يا عمي طمنك قاشعة انت ماشي هيدا طريقي. ايش على طريقي مأمنتها امن يمينك اعمل معروف. هيدا طريقي انا ماشي على طريقي. منين طريقك يا حبيبي؟ كسرت لي السيارة، شو بلا عيون؟ شو بلا نظر؟ شو بلا مخ؟ إذا بلا مخ كيف بده يركب عيون؟ أكيد بلا عيون، بلا شعر كمان. ما تقولي بلا شعر. يا حبيبي يا أستاذ كسرت لنا السيارة، يعني معك حق كمان؟ ماشي ماشي حبيبي، عرضية عرضية، ما بقى شيء عرضية، هلا معك ماشي. تفضل. شو في شو في شو المشكلة؟ شو القصة؟ في حفلة party ولا عم نرقص؟ تفضل شو في؟ في حادث 5 قتلة، شو في؟ شو خصك أنت؟ مين حضرتك؟ مين؟ تعرفتيني؟ مين؟ مع مين؟ يوسف قليل والله. شو هيدا معك؟ هيدا مش في شيء مش طبيعي معك شيء. مسيو مول معروف حادث وانت ما لك دخل، تفضل طريقك مول معروف، ما تحشر فيي انا مرة مجوزة. على كل حال بسيطة ما مشكلة، عرضية حديد بقضامة يقبشوا عظامي. يلا من هون. عم بسألك شو بلا ذوق بعد ناقصني. شو بدنا نعمل هلا؟ حديد بيتعوض، حديد بيتعوض. عندي 6 7 صبحيات، انا بقطع العالم هيك شغلي هيك على حسابك، شغلي 7 8 صبحيات. طب يا عمي انجأ لكشناها. شو انجأ لكشناها؟ مكسرين السيارات، شوف شو بدك تعمل. يلا نطلب خبير؟ لا بنطلب صحن حمص. اكيد بدنا نطلب خبير حبيبي، لكن شو بنعمل هيك السيارات متعطشين كلهم. اطلب الخبير، دقي له يلا. واحد بلا ذوق بلا اخلاق. امن يمينك حبيبي. الو امن طريقك. الو خبير؟ خبير هيك لهون هيدي كمان. الو ايه رولا، ايه شيري كيفك؟ نحن هون عاملين حادث. ايه لك وين اولت امبارح عملت حادث بعده 20 متر. ايه لقيني. ايه ايه رولا يلا يلا ناطرينك، bye جيب الكاميرا bye. يلا جاي الخبير هون على راس المفرق على الشانس الحلو. كمان عم تطلع لي بصاحبتي، لا حلو مهذب وابن بيت عم يطلع بالبنت. ما بطلع. شو بلا اخلاق انت، شو عجبك فيها؟ شو بلا ذوق؟ شو في شيء بينشاف عم تطلع فيها؟ شو في شيء عجبك فيها هالمنظر اللي مرت عم تطلع فيها؟ ما تزعلي منه حبيبتي، ما تزعلي منه، شو بدك منه؟ هيدا بلا ذوق بلا اخلاق، هذا ما بيعلق على ماتش football. رولا حبيبي مرحبا، خبرني يلا تعال. انا كنت جاي من هون، جاي عادي. لحظة لحظة لحظة، شو بك؟ جبت الكاميرا؟ طولت علينا. ورجيني اياها. ايه لك امبارح لك شو الك من بعد ظهر؟ الك من بعد ظهر، مش عاملة حادث. جيب الكاميرا صورنا صورنا، عندي البوم حوادث مليان، هلا مين صاروا شي 7 8، وهيدي بنزيد على ال collection. بس ما تقرب علي انت مش طايقتك. ايه اضحكوا ايه ايه ايه. بعد وحده بعد وحده. ليك في اكسيدنتين على الحساب، هدول مش نسيت لك اياهم، بعد بكره وحياتك. بس وحياتك ما تطولي علي. لا لا، وعندي واحد بعد الظهر كمان بنظبطها هلا بنشوف، بركي على 4 بنسقبها. ايوه ميرسي خطير. يلا مثل ما انك شايف انا مرة بسوق منيح بكل رواق، نعمه حلوة، سيارتي صغيرة، اجى هالحضرته هو عم بيتحشر، هو ضارب عينه ما بعرف شو، مأمن يمينه ماشي مثل الهبلة، مأمن طريقه، بفت فيي كسر لي السيارة. ايش شو بدنا نعمل؟ انا ماشي بطريقي، انا هي طريقي. 150% شيء، اذا في 150 اعمل معروف اعطيني 150 وشله moins 50 لإلي يا بلا احلى. ايه كثير. يا بلا ذوق، يا بلا عيون، يا بلا شعر. ما تقولي بلا شعر، بلا شعر ونص. ما تقولي بلا شعر. وين القطعة؟ اعطوني القطعة، اعطوني القطعة من الصندوق، من السيارة، من التابلو. سلاح يعني؟ اعطوني القطعة. اوعى اوعى يا عمي، يا عمي، يا عمي، شو قصتكم؟ شو هذا؟ شفت القطعة؟ شو هذا ست فاضية؟ هاي القطعة هاي. يا عمي هدوها. قطعة 100 قطعة بدي. لك لا يا ست فاضية. زيح زيح من قدامي. لك يا عمي هدوها هالمجنونة. خذوا منها. شفت معي معوم معوم اولاد؟ ايه معوم على الحركات. شدي بعد. سكر الشريقة. سكرتها. هات الشريقة. ايه روح اهرب روح. تعال تعال هون. يو عشان ضيعها، عشان ضيعها، عشان ضيعها. بونجوري. بونجور طنط فادية. روليتا يا زعرة، كيفك؟ يا اهلا يا اهلا. شو قلتي دخلك؟ طنط فادية بسيطة يا الله. ليكي بنتك وين؟ على اساس نزل لعندي رايحين نجزر انا وياها. ايه ايه رولا عم تضحك قبالي. رولا بشرفك ولو. هي كذاب. كذاب؟ شو عطاك جبنة نوعها؟ إيه هيدي جبنة بيضة ما بتنصح يعني. ديلايت؟ لا قال لي شيء. بس انت بحب انبسط معك اكثر، لانه كيف نحن هيك مجايلين جيل بعضنا نفس العمر، وعقلات جن وتياب جن وجو جن. بعمل لك عروس جن بون. شوف عملك give me five. الله.